السلام عليكم. مرحبا بكم في القناه ديالي ايمان احسن باتيسيي. الاغلبيه ديالكم غادي يكونوا تعرفوا عليا، كنت مشاركه في برنامج احسن باتيسيي على القناه الثانيه. من بعد البرنامج بزاف منكم اللي طلبوا مني في الكونت انستغرام ديالي اللي هو ايمان احسن باتيسيي باش نفتح قناه. كانت عندي واحد القناه قديمه شحال هادي كنت كنحط فيها وصفات مره ماشي ديما. قلت علاش ما نحييش هاد القناه هادي ونحط فيها وصفات جديده ان شاء الله. كنتو كثارين بزاف اللي طلبتوا مني انني نشارك معكم الوصفات كذلك اللي كنت كندير في البرنامج. ان شاء الله بحول الله غادي نشارك معكم مجموعه ديال الوصفات اللي شاركت بهم. كنشارك معكم الوصفات ديال الطلبيات كذلك، الوصفات او الشهيوات اليوميه اللي كندير سواء في الباتيسري او لا في الطبخ كذلك. غادي نطلب منكم انكم تشجعوني تدعموني كما درتوا طيله مده المشاركه ديالي في البرنامج. زيدوا شجعوني بهذا يعني من خلال القناه، بالمشاركه ديالكم في القناه. ما تنساوش كذلك تضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم دائما الجديد ديالي، وكذلك خليوا لي دي كومونتير وتعليقات ديالكم فيها ملاحظات اقتراحات ديال وصفات اللي تبغوا ندرج لكم في الحلقات الجايه ان شاء الله، باش ان شاء الله نزيدوا بهذه القناه القدام. مرحبا بكم بزاف. اختاريت بالنسبه لاول وصفه ان شاء الله اللي غادي ندير لكم غتكون هي وصفه ديال البهله اللي طلبوني من بزاف زعما ديال البنات اللي طلبوها مني. قالوا لي شاركي معنا الوصفه ديال الغريبه ديالك، جاتك مشققه جاتك زوينه. كنت شاركت فيها في التحدي ديال الحلقه او البرايم الخامس ديال الحلويات المغربيه، واليوم غنشارك معكم الاسرار ديال هذه الوصفه هذه. نتمنى انكم تجربوها. الا جربتوها عطوني الراي ديالكم وخلوا لي التعليقات ديالكم في صندوق يعني في اسفل الفيديو. كنتمنى لكم فرجه ممتعه ان شاء الله، ونتلاقاو دابا مع الوصفه. بالنسبه للمقادير كنحتاجو كيلوغرام ديال الدقيق الممتاز الخاص ديال بالحلويات. يمكن تعوضوا واحد الكميه منه، يعني واحد 100 غرام او 150 غرام دقيق محمر في الفران تعطي طيبه زوينه حتى هو. 4 ديال الخمارات من فئه 7 غرام. 250 غرام ديال السكر كلاصي، انا استعملت سكر كلاصي سبيسيال، تقدروا تستعملوا العادي. واحد الساشي كبير ديال الفلان ايديال ديال الكراميل، هو هاد العلبه هادي عرفتي كيجي زوين بزاف في البهله، يعني كيعطي واحد الطيبه بحال ديال سيريلاك. معلقه كبيره ديال القرفه مطحونه بلديه. زلافه مع مراش ديال زيت النباتيه. حفنه ديال اللوز محمر في الفران، انا غنهرمشو من بعد. زلافه مع مراش ديال الزبده حيوانيه مذابه. نص كاس ديال الزنجلان محمر في الفران. قطرات ديال الروح الزهر وقبصه ديال الملح. هاد العناصر كلها غادي نديروها في العجانه. انا غادي ندلك الغريبه ديالي في العجانه. اذا كنبداو اول حاجه كنديروا الدقيق والسكر كلاصي. غادي نضيف الكراميل، المقادير كلها غنديرها في دقه واحده. غادي نزيد كذلك القرفه، انا هنا استعملت القرفه البلديه كتجي احسن من القرفه العاديه. كنضيف كذلك واحد نص كاس تقريبا ديال الزنجلان، انا ما تنهرمشوش، كنفضل نديرو صاين يكون محمر بطبيعه الحال. اللوز كنحمرو في الفران ونهرمشو يكون باقي شي شويه دوك الحبيبات صحاح باش كتبقى ديك التقرميشه في البهله. تقدروا تستعملوا اللوز مقلي في الزيت وغتحتفظوا بالزيت ديال القلي كتعوضوا بها يعني الزيت النباتيه. غادي ديروا قرصه ديال الملح ولا قبيصه الملح، انا كنكثر الملحه في البهله حيت كتعجبني بزاف المذاق ديال الملوحه شي شويه في البهله. كنديروا الخميرات ديالنا ديال الحلوه من فئه 7 غرام. 4 ديال الخميرات. هنا نسيت لكم واحد القضيه، نسيت ما قلت لكمش الخميره ديال المعجونه. كندير واحد قد الحميمصه رويس صغيور ديال الخميره المعجونه، او راس معلقه ديال الخميره الفوريه. بالنسبه اللي ما عندهمش الخميره المعجونه يستعملوا الخميره الفوريه. كندير كذلك واحد القطيرات ديال الروح ديال الزهر، انا كتعجبني بزاف الطيبه ديال الزهر مع اللوز ومع يعني القرفه، كتجي واحد المذاق رائع. الا بغيتوا يعني تستغناو على النكهه هاد الكراميل كتقدروا تستعملوه في بلاصتها. الفاني بودر كديروا واحد المعلقه تكون عامره، معلقه صغيره عامره مقببه ديال الفاني بودر، حتى هي كتعطيها واحد الطيبه رائعه.
بالنسبه للناس اللي ما تيبغيوش مذاق ديال الكراميل، كنضيف كذلك الزيت ديالنا والزبده مذوبه. كما قلت لكم تقدروا تستعملوا الزيت ديال القلي ديال اللوز، الا سلقتوا اللوز وفسختوه وقليتوه كتستعملوا الزيت ديالو في بلاصه الزيت العاديه، حتى هي كتعطي واحد البنه بحال النوازيت لهاد الغريبه ديالنا. وفي الاخير غادي نركبوا، يعني هنا درت الكا باش كنجمع العجينه ديالي بالكا بلا في باش كتدلك ليا مزيان الخليط ديالي. غادي ندلكو هاد العجينه مزيان مزيان حتى كتنسجم العناصر مع بعضياتها. وديك الساعات غادي نشوف، يعني انا كندلك وانا كنشوف القوام ديال العجينه. الا كان خاصها واحد شي شويه ديال كانت ناشفه كنزيدها واحد شويه الزيت، ماشي بزاف، غير شي شويه، ما كنكثروش الزيت بزاف. ما نساوش اننا مره نغاكليو دوك الجوانب او نكرطوا الجوانب ديال البول باش ديك العجينه وداك المقادير اللي كيكونوا لاصقين في الجناب وفي القاع كذلك تينسجموا مع بعضياتهم. دليك هنايا بالعجانه، هذه نصيحه مني انا احسن من القصريه، ولكن الا ما عندكمش العجانه غنعطيكم واحد لاستيوس زوينه باش كتلكوا الغريبه ديالكم وكتجي يعني كتجي مدلوكه مزيان بلا ما تستعملوا العجانه. انا كنت استعملت هاد لاستيوس في البرنامج فاش كنت صوبت البهله، مع ما كانش عندي الوقت باش ندلكها بزاف وكنت خايفه لا يدركني الوقت. استعملت انايا هاد القضيه هذه اللي غنقول لكم، هاد لاستيوس اللي غادي نقول لكم عليها، وجات مدلوكه مزيان. والصراحه جات يعني مشققه بحال مصوباها، يعني بحال مدلكها بالعجانه. واحد القضيه اخرى، تقدروا العجينه ديالكم الا كنتو كدلكوها غير في القصريه تستعملوا بلاستيك غذائي، كديروها شويه في داك البلاستيك الغذائي وتعاود تجبدوها تدلكوها، كتسهل عليكم. هذا البلاستيك هذا كيسهل عليكم يعني العمليه ديال الدلك، تتولي العجينه مرخوفه شي شويه. غير هو ردوا بالكم كما قلت لكم ما تكتروش الزيت، لان الزيت فاش كتكون كثيره بزاف في البهله كتجي كتفرتت. غادي تزيدوا غير واحد شويه، نزيد غير واحد شي شويه باش زعما تجمع ليا العجينه ما تبقاش ناشفه بزاف، ولكن ما تكتروش بزاف حيت الا كثرناها كتولي البهله ديالنا كتولي كلها كتفرتت. وفاش يعني فاش كنحتفظوا بها محدا كتبقى وهي كتفرتت وما كيبقاش، كتولي بحال رطبه من الفوق، ما كيبقاوش دوك الشقوق باينين وكتخسرنا يعني المنظر ديالها، الوجه ديالها كيخسر لينا. لذلك تنقول لكم خليوها تكون دايره شي شويه يعني مفرسه شي شويه، ما تكونش مجموعه معجنه كما كتشوفوا هنايا. هانتوما شفتوا كيفاش دايره، غادي نشدها باش يعني باش نشوف واش هي هذيك. تنحاولوا نجمعوها غير بالاصابع ديالنا، نحاولوا نشكلوا كويرات. اون فوا تبدا تشكلنا الكره، ماشي بالضروره تكون يعني معجنه، غير تشكلنا الكره صافي راه العجينه ديالنا هي هذيك. وما نحتاجوش نزيدوا لها مازال الزيت. انتما كما كتشوفوا كناخذ واحد الحفينه بين يديا، غادي نبقى نجمعها بحال هكا بين سبعان، ضروري بحال هكا تبقاو ديروا الغريبه يعني تجمعوها بالاصابع ديالكم باش بحال هكا تزيد كتجمع مع بعضها، ما كتفتت لكمش فاش كتحطوها في اللاطه، ما يعني ما كتشتتش. انا دابا القوام ديالها يعني قرصتها بحال هكا، القوام ديالها هو هذاك مزيان. غادي ندوز يعني نكورها ونديرها في اللاطه باش نطيبها في الفران. منين يلاه بديت غنبدا نكور دابا العجينه، غنشعل الفران على 200 درجه. هنا كما كتشوفوا هذه هي لاستيوس ديالي، هي الحكاكه. اي حكاكه عندكم د مطيشه ولا ديال الفرماج، كتجمعوا العجينه ديالكم. منين كتجمع ليكم كتبقاو تدوزوها في ديك الحكاكه، في العوينات ديال الحكاكه، وكتسهل عليكم العمليه ديال الدلك، ما تحتاجوش تدلكوها بزاف. انتما غادي تشوفوا يعني منين تندلكها فاش كنجي نجمعها بيدي بحال هكا الفرتيت هذا كنجمعو بيديا كيتجمع دغيا بحال مدلوكه. المهم قلت لكم بالنسبه للفران كنسخنوه على 200 درجه باش كيسخن مزيان. انا عندي فرن كهربائي. منين غادي نكمل اللاطه ديالي غادي نبغي ندخلها للفران كنهبط درجه الحراره ل 160 درجه. علاش؟ باش كطيب ليا البهله على خاطرها، ما كتلهبش ليا وكتجي محمره حتى من الداخل. بالنسبه للكرات انايا كندير عيني ميزاني، يعني ديما كندير واحد الكويره وكنحطها قدامي كنبقى نعبر عليها عيني ميزاني باش كيجيوني الكرات كاملين اولا الغريبات ديالي كاملين في نفس يعني الحجم. نتوما الا كنتو يعني بالنسبه للمبتدئات الا بغيتو يعني يجيكم قادين
غادي تاخذوا واحد الميزان وتعبروا كويرات 24 25 غرام نتوما والحجم اللي بغيتو. كنشكل انا الكرات ديالي وكنحطهم فوق لاطه ديال البهله. كنستعمل انا البنات اللاطه، هاد اللاطه هذه التقليديه البلديه هي اللي زوينه. كيعجبني الغريبه فاش كتجي محفره من الوسط، كتجي يعني بلديه تقليديه. كندهنها بواحد شويه ديال الزيت وغادي نبدا نحط دوك الكويرات ديالي فوق من اللاطه. منين نسالي غادي نضغط عليهم شويه بالاصابع ديالي باش ما كتنزلش لينا ديك الغريبه، ما كتزلقش لينا من فوق من ديك هذا اللاطه، وكتجي يعني شاده لا فورم ديالها. انا صراحه منين بديت كنصاوب البهله كنخدم هاد اللاطه هذه، ما تنستعملش شي لاطه واحده اخرى. وتا في البرنامج طلبت لهم هاد اللاطه هذه ان كتجي يعني الشكل ديالها مقعر، كيعطيها انا جاتني كيعطيها تقرميشه اكثر. منين كنستعملوا هاد اللاطه هذه كتجي مقرمشه اكثر، كتجي رقيقه، ما كتجيش مدقسه وغليظه وعامره بالعجينه. غادي ندير هذا سميتو بالنسبه لهاد العجينه هذه. الا بغيتو نتوما يعني تجيكم مشققه اكثر غتخليوها واحد شي شويه ترتاح. انا صراحه ما احتاجيتش نهائيا نخليها ترتاح، يعني مباشره بقيت كناخذ دوك الكويرات وكنحطهم كنكورهم ونحطهم في اللاطه. اون فوا ساليت اللاطه ديالي دخلتها للفران، وعندي لاطه واحده اخرى تنديرها حتى هي. هما كما تشوفوا راه كملت الحلوه ديالي، غادي ندخلها للفران ونبدا اللاطه الاخرى نكور ونحط في اللاطه الاخرى. الا عندكم فرن غير ديال الغاز تقدروا تستعملوا يعني الطريقه العاديه يعني التقليديه ديال الطياب. تشعلوا عليها من الفوق، تدخلوها عافيه متوسطه بيان سور، تدخلوها اون فوا تبدا تشقق لكم كتهبطوها لتحت باش تكمل الطياب. هنا كما كتشوفوا الغريبه ديالي جات مشققه، جات محمره كما مولفه. كتجي رائعه. نتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه هذه، راه كتجي رائعه. ناخذ وحده نوريها لكم باش تشوفوا كلها مشققه، يعني كتبان في الواقع احسن كاع من الكاميرا. كلها مشققه وفيها ديك الحفيره من الوسط. غريبه تقليديه اصيله، كتحمقني انا بزاف. ديما تتكون عندي في الدار مع يعني في بلاصه من وليداتي بنات البسكوي كنعطيهم هاد الغريبه هذه كتعجبهم. منين كنزيد عليها داك الكراميل تتجي زوينه بحال ان بسكوي، بحال المذاق دهن ريس. جات مشققه كلها هانتوما كما كتشوفوا. كلها مشقوقه. وهاد البهله هاد اللاطه هذه البهله راه كتساعد البهله باش كتشقق اكثر. الثمن ديالها ما غاليش بزاف، نظن انني شريتها بشي يعني شي 15 درهم. هاد الصغيره هي اللي كفات ليا الفران ديالي ديال الضو، وكاينين لاطات كبار ديال الفران ديال الغاز. الحلقه ديال اليوم انتهت. انا ساليت لكم هاد الوصفه هذه، نتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم. مع كويس ديال اتاي كتجي رائعه معتبره. طلبوني بزاف على الناس ديال هاد الوصفه هذه ولبيت الطلب ديالكم. نتمنى انكم تشجعوني. ما تنساوش تابوناو لاشين ديالي، ضغطوا على زر الجرس باش يوصلكم الجديد ديال الوصفات، وخليوا لي دي كومونتير يعني ملاحظات ديالكم الا جربتوها. الا عندكم شي تساؤلات مرحبا بكم، وان شاء الله نضرب لكم موعد الحلقه الجايه ومع وصفه ان شاء الله جديده.